شو هو الانتقال السلمي للسلطة؟ وكيف بيصير؟ وكيف أي رئيس أو زعيم ممكن يقبل بانتقال سلطة؟ لنطمنكن، الانتقال السلمي مش يعني قاعدين وناطرين زعماء الطوايف يخلونا نحكم. هو ببساطة وسيلة لتغيير الأنظمة، وعكس الانتقال اللي بيجي بالقوة العسكرية أو بالعنف. بهالحلقة رح نحكي عن تغيير الأنظمة، ونتأمل بنهاية الفيديو يصير أوضح ليش بمواطنون من بعد ما نشرنا المشروع السياسي الاقتصادي الاجتماعي المفصل للأزمة عم نطرح خيار التفاوض مع الزعماء الستة لانتقال سلمي للسلطة. مش هدفنا ناخد موقع ضمن ذات النظام ونصير طائفة 19 أو نتمثل بزعيم سابع. هدفنا ننفذ مشروع سياسي معلن، يعني أولاً نطلع من هالأزمة، وثانياً نستغلها لنبني دولة. شو اللي بيودي لانهيار الأنظمة السياسية أو تغييرها؟ تاريخياً الأنظمة بتتغير لما يكون في أزمة، لأنها بتأثر بقوة على المجتمع وعلى مزاج الشعوب ونظرتها للسلطة الحاكمة، مثل خسارة حرب أو وجود ثورات ببلدان مجاورة بتفرج الناس إنه التغيير مش شي مستحيل، مثل ما صار بالعالم العربي بعد ثورة تونس. فأي نظام ما قدر على فترة يلبي حاجات مجتمعه الاقتصادية والأمنية بصير مأزوم، لأن الناس بتصير تشكك بشرعيته، بتخانقه، بصير الفرد مهدد بحياته وموقعه الاجتماعي وأمنه، وبيكون عم بيشوف إنه الشيء اللي بيعرفه ومعود عليه معش مستمر. بالتالي فشل أي نظام سياسي مزبوط ببين إنه إجا بلحظة، بس هو نتيجة تسلسل أزمات اجتماعية واقتصادية بتاخد وتيرة أسرع نحو إسقاط النظام أو استبداله. إذا السلطة مش شعلة بتنقل من إيد لإيد بلحظة، إنما نتيجة مسارات تاريخية وتغيير بحياة الناس مش عطول سهل وصفها أو تصنيفها. بس بالعلوم السياسية سهلوا علينا وحددوا لنا 4 فئات أساسية. تغيير النظام بتدخل عسكري خارجي، مثل لما فاتت أمريكا على العراق وشالت صدام حسين بالقوة. تغيير النظام بثورة، هيدا بتصير لما كل الشعب ضد الحكم، ولما الجيش بقرر يوقف على جنب، مثل الثورة الإسلامية بإيران ضد الشاه. أو لما الجيش يقرر هو يعمل انقلاب عسكري، مثل انقلابات سوريا ومصر بالخمسينات والستينات. تغيير النظام من فوق أو من جواته، لما قسم من اللعيبة بيقدروا يفرضوا هالتغيير على الباقيين، مثل الاتحاد السوفيتي. ولبنان باتفاق الطائف، لما زعماء الحرب قعدوا على الطاولة تفاوضوا مع اللعيبة الإقليميين والدوليين على حصتهم وركبوا نظام جديد على قياسهم. ما تنسوا ولا واحد منهم كان زعيم لما بلشت الحرب بال75. نوصل لانتقال السلطة عبر التفاوض. هون تغيير النظام بيكون نتيجة تفاوض بين السلطة الموجودة والبديل. هيدي بتكون حل لما ما بيكون في ناس كفاية من قلب السلطة قادرة تغير قوانين اللعبة لحالها، والمعارضة خارج السلطة ما عم تقدر تغير النظام كله. فلما الطرفين ينتبهوا لعجزهم عن التعامل مع الجمود السياسي وأهم شيء الأزمة، المسؤولية بتودي إنه يقبلوا اثنيناتهم بالتفاوض. هيدا النوع من التفاوض صاير بأكثر من 30 بلد بالعالم، مثل ما صار بالسودان السنة الماضية، ومثل كمان البرازيل، كوريا الجنوبية، أرمينيا، منغوليا، مالي، ملاوي، إندونيسيا، غانا، وأشهرها جنوب أفريقيا. بس كيف ممكن اللي معه السلطة أن يفاوض على انتقال؟ روحة على المفاوضات مش كرم أخلاق ولا حسن نية، بل مثل كل قرار مصيري بيتاخد بتكون مبنية على حسابات ربح وخسارة. أكيد ما في عاقل بالسلطة بيفاوض إذا هالشي بيعني تهديد بالقتل أو بالنفي أو بالحبس أو حتى مجرد خسارة أملاكه أو أي دور مستقبلي له على الساحة السياسية. بالتالي خيار التفاوض لازم يكون أقل كلفة ومخاطرة من إنه يبقى بالسلطة بوجود الأزمة. خيار التفاوض بتشوف فيه السلطة الحاكمة فرصة للخروج من نظام فاشل والروحة على نظام جديد بشكل خسارة أصغر بمصالحها وبدورها كلاعب على الساحة السياسية بالمستقبل، مقابل استمرار الأزمة بلا ما يعملوا شيء. فهل فرض التفاوض على انتقال سلمي للسلطة هو حل مش واقع بلبنان؟ النظام مهزوز، بطل عنده مصاري ومش عارف شو يعمل. حتى الترقيع بحكومة حسان دياب مش بس ما زبط، ما أخدوا ولا قرار، لأن كل مرة كان في على القليلة طرف واحد عامل فيتو، من خطة الإنقاذ للكابيتال كنترول للتضييق الجنائي ورفع الدعم، وبرمنا البرمة ورجعنا كلفنا الحريرة وبعدنا ناطرين المشي. الواحد ما بيرضى بخسارة إلا لما في مقابلها خسارة أكبر. عجزهم مكلف علينا وعليهم، عم يفتشوا على مساعدات من برا، بس ما في ولا دولة ولا دين خارجي لحد اليوم قوى قلبه ورجع ضخ مصاري ليمشي نفس التركيبة. حطوا لهم شوية شروط وما قدروا ينفذوها لأن قرارات ما بيسترجوا ياخدوها، أبسطها تظبيط تعرفة الكهرباء أو نمشي باص على الطريق. إذا عجز السلطة واضح والزعماء ذكية وعارفين هالشي، لو بعد ما اعترفوا فيه علنا، فما نفكرهم مرتاحين. الاحتمالات قدامهم مش كتيرة والوقت عم يمرق. لهلأ متكلين على شوية المصاري الباقية وبعدهم عم يصرفوها، شو بيصير بس تخلص؟
بأول حزيران طلع البنك الدولي تقرير قال فيه إنه لبنان واصل لانهيار يمكن يكون من أسوأ 3 انهيارات حصلت بالقرن الماضي، والزعماء لهلا عم بمشوا الحال بكريتين إعاشة وبطاقات مساعدة، بس بكرة لما يبطل في مصاري لنجيب بنزين وفيول ودواء شو رح يصير؟ البلد بكلف مليارات بالشهر، رح يدفعوها من جيبهم؟ خلينا نشوف وضعهم بالمفرق كمان. بعض الجهات الخارجية مثلا بتكتفي بإضعاف حزب الله بدون إصلاحات، وبتضغط على مندوبينا جوا بهذا الاتجاه. فقديش قادر حسن نصر الله يضل محمل المقاومة لطائفة وحدة ومش قادر يحكي مع حدا من براتها، بالوقت يلي التفاوض على ترتيب المنطقة عم بيصير، واضطر يدعم خطط سعد الحريري ويتغاضى ويتنازل كتير قدام أهم حلفائه ليحمي حاله والنظام. الحريري أريح له يبطل مضطر يراضي الكل يعمل حكومة ومش عم تزبط معه، وإذا زبطت رح يتحمل مسؤولية كل تبعات الأزمة ووقف الدعم اللي جاي، هو عارف حاله إنه بالاقتصاد مش ولا بد. بري وجنبلاط ذكية وعاشوا قسم كبير من الحرب، بيعرفوا مخاطر الانزلاق لإلها خاصة ضمن جماعاتهم يلي صارت تلبية مصالحهم أصعب بكتير مع التفليسة. جعجع يمكن أكتر واحد مطمن اليوم لأن نتش حصة أكبر بآخر كم سنة، بس مش يعني صار قوي كفاية يدفع حقها بالعنف. عون أكيد شاف واقتنع أنه العهد مش قوي. هين عليه يكتب التاريخ أنه الانهيار صار على وقته، بالوقت اللي كان عنده الفرصة كذا مرة من قبل يقلب الطاولة. أحسن له اليوم يغير حساباته. مزبوط بدها جرأة هالفشخة، بس الوقت مش لصالحه. البلد مثل ما بنعرفه عم يتغير، إذا ما حدا عمل شيء الكلفة كبيرة علينا كلنا مثل ما عم نشوف كل يوم. الزعماء وجماعاتهم والمجتمع كله حيفوت بمرحلة سوداء ما بنعرف كيف وأيمتى بتخلص وشو بيبقى من بعدها. مش المطلوب اليوم كل الناس تترك أحزابها، بس تدفش قياداتها تعيد حساباتها تقديرا لهالظرف. بنعرف إنه ما فينا نلغي حدا، وبنعرف إنه الزعماء مش كتير قلبهم على الشعب، بس كمان هن بيعرفوا إنه المصاري اللي ثبتوا سلطتهم من خلالها خلصت، ومستحيل ترجع المكنة تشتغل مثل قبل، وبيعرفوا إنه حسابات المنطقة اليوم مختلفة عن 75 وعن 90. باقي يعترفوا قدام مناصرينهم قبل ما يخسروا أكتر منهم، حاجة مربطين بأدوارهم كزعماء طوايف ضمن التركيبة، أدوار رح تحرقهم هن وطوايفهم. التفاوض هو الحل اللي بيكلف الزعماء أقل شيء، لأن رح تخسرهم أشياء بس مش رح تخسرهم كل شيء، وبالعكس اللي بده يحكم بالمرحلة الانتقالية بده ياخد قرارات صعبة ومش شعبية أبداً، يعني رح تكون عم تريحهم من مسؤولية منهم قادرين عليها. فبالخلاصة إيه، الواقع هيك شكله، هيدا طرح واقعي. ليش سلف بدنا نسلم للتاريخ وكأنه شي ثابت ما بيتغير ورح يحكم حياتنا للأبد؟ قديش عشنا اشياء ما كنا بحياتنا بنتخيلها تصير، صارت ومرقت وتحولت لاشياء عادية، ورجعنا ركبنا اوهام تانية محلها لنقدر نكمل حياتنا ونقنع حالنا انه ما في شي بيتغير. مش من سنتين كان رياض سلامة اهم حاكم مصرف بالعالم، وكانت الليرة جامدة والعقار ما بينهار. تغيير عم بيصير قدام عيوننا وفينا وبلانا، بس لهلأ ما حدا عم بيديره. نحن بمفصل تاريخي عم نخسر فيه طاقات أساسية بمجتمعنا ونقرب صوب حرب. الانتقال لدولة مدنية ضرورة، والانتقال ما في يكون عسكري، بده يكون سلمي. لهلأ موازين القوى مش لمصلحة هيك انتقال، وإلا كان صار. مشان هيك مسؤولية كل حدا فينا يطرح أو يدعم مشروع سياسي بيحدد كيف بدها تندار هالمرحلة بدون حرب، وبالتالي كيف رح نعيش ويعيشوا أولادنا من بعدها. لما تبقى الدولة هيك شغلة بالهوا منسبها كل ما انقطعت الكهرباء أو سمعنا بخبرية فساد، بس ولا مرة سعينا أنه نأسس لها.